أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟ برا يا بنتي بدني، فهمت الله يا اخي، اذا وش باش تقابل بين الناس، فهمت الله وكذا. انا الحقيقة وليت كيف الراك نتشام، تي وجهك يبشر ب7 سنين جفاف وكذا. امان يا ناجي، انا وجهي اللي ولا ما عادش يعجب. نسيت روحك كيفاش كنت تقول لي عينيك هما اللي رابيهم الدنيا. انا فهمت الله شبيهم عينيك تروادي وكذا. مش كنت تقول لي محلى خشمك وبخشمك نتنفس وترجع فيا الروحة. انت خشمك تسبب فهمت الله في ثقب الاذن وكذا. انت كانت تعمل جبتيل صحاح بخشمك تو تجبد 3 كراهب، فهمت الله. كهو طلعت فيا جميع العيوب، غير انت ماكش ليه بيا. تي انا وين نمشي العباد الكل هكا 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 بيا. تي فما شكون قال لي عمرك تقول 20 سنة. تي انت فهمت الله تولدت عمرك 20 سنة، هكا يحكي على مخك الصغير، فهمت الله. اما ده فتحية تشبيكم تتعاركوا حسكم يتسمع من ورا الباب. ما تقوليش يا مدام شلقت بحكايته مايمة. وشكون يا ميمة هذه؟ يا اخي كل نهار يطلع لي اسم جديد. انا الناجي اليوم وليت مانيش عجبته وقال لي اللي منظري خايب. منظرك يا بنت الساعة والله ما حليك. تعرفي تعملي شوية بوتوكس على شوية نفخان وشحطان وتتولي ملكة جمال. مدام انا نعرف شكون عندي، مدام كريستيان ابتي تنجم تعمل لك شوية عمليات تجميل تخرجك بنت 20 سنة. يسوع فاش تحكي، فهمت الله؟ وش فتحية لازمته مناقصة، فهمت الله وكذا، وطلب عروض يابط في الجرايد، ونحطوا الشرط لازم الاشغال توفى قبل 360 يوم، فهمت الله. والله يا سعاد فكرتك باهية، مشيت معاك. خذ لي موعد مع كريستين وتو ترى يا ناجي كيفاش باش نخرج. يا فتحية قل لي كريستين بتاع التجميل هذه مش تاخذك وفقة ولا بالمترو؟ شكون الرئيس؟ أهلا فيك يا مدام فتحية، إلك حلت علينا البركة. يي شو هيدا يلي على وشك؟ واه فجعتني، تقولش عليك ريت عفريت. نقاط سودا وبشرة جافة، ليش منك مهتمة بحالك؟ دي بشوية يا كريستين، تقولش عليك هاربة من برنامج ستار أكاديمي. أنا جيتك نحبك تبدلي ال look. انت بكلك تجاعيد، منخارك لازم نعيده من جديد. يا نانسي نانسي اديلي مستحضر جيبسون عشان صنع لها هيك يعني انف جديد على قياسها. واه باش نحيلي خشمي فرد المرة. لا تخافي، انت في ايدي امينه، رح طلعك قمر بتجنني. كل نجوم العالم مروا على ايدي وانا يلي قمت لهم بال operation، مثل نانسي عجرم، هيفا وهبي، انجلينا جولي، احلام، احمد كافون، ومهدي بن غربية كمان. السلام عليكم. يا كريستين باتو لحية يرحم بوك مزروب وبدل الله. يلا يلا ارجع بعدين، لك يخرب بيتك من حالك، ما بتشوف الصالون كيف زحمة؟ نمشي نشوف فتحية كيفاش ولات بعد عملية التجميل وكذا. أبي يا فتحية كنت بدلت، محلاك محلاك، اجي للنيجة وكذا بنريتك. ووه اتركني في حالي، انت مجنون شي؟ انا مني فتحية. يا فتحية بدل صوتك زادة وليت تتكلم باللبناني وكذا. نيجي سيبتش المرأة من يدك توا وحشمتش هيك كريستين. وانت شكون فهمت الله؟ قالب فتحية القديم وكذا. لا انا فتحية وما نتبدلش، نقعد فتحية. واسمع انت اللي لازمك تريزيرفي باش تعمل عملية تجميل. وفاش خام فهمت الله؟ خطرني باش نفسد لك وجهك. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ شكون الرئيس؟